تتشابه نزلات البرد والأنفلونزا في أغلب الأعراض مثل احتقان الزور والسعال وسيلان الأنف وأوجاع الجسم عامة، لكن الأنفلونزا أشد قسوة من نزلات البرد. قد تمتد العدوى بها للشعب الهوائية فتحدث سعال شديد، وقد يحدث في الحالتين ارتفاع في الحرارة، فإذا وصل إلى أكثر من 38 درجة مئوية أو استمرت السخونة لأكثر من 3 أيام وجبت هنا استشارة الطبيب. هناك وصفات طبيعية كثيرة تساعد الجسم في التخلص من هذه العدوى. لتخفيف احتقان وألم الزور احرص على المضمضة عدة مرات يوميا بمحلول ملحي دافئ، حيث يساعد في مقاومة العدوى وتخفيف الاحتقان. جهز هذه المضمضة بإضافة ملعقة صغيرة من الملح لكل كوب ماء دافئ. خفف السعال بهذا المزيج: ملعقتين كبيرة من الزعتر المجفف مع كوب من الماء المغلي مقدار 250 ملي مع 125 ملي من عسل النحل النقي. صب الماء المغلي على الزعتر ثم قم بتغطية الفنجان لمدة 20 دقيقة للحصول على منقوع، ثم قم بتحلية هذا المنقوع بالعسل، واحفظ هذا المستحضر في عبوة منفذة للضوء، ثم تناول منه ملعقة عند اللزوم. تناول شاي الأعشاب لخفض الحرارة ومقاومة العدوى، فالزنجبيل والنعناع ينشط كلاهما الدورة الدموية ويحفز خروج العرق، مما يقلل من حرارة الجسم المرتفعة، كما أن الزنجبيل يقاوم العدوى الفيروسية. يمكن تجهيزه بهذه الطريقة: ملعقتين من جذر الزنجبيل المقطع أو بودرة الزنجبيل، ملعقة صغيرة من النعناع المجفف، 250 ملي من الماء المغلي. صب الماء المغلي على الأعشاب في الفنجان، ثم قم بتغطيته لمدة 10 دقائق، ثم قم بتصفية هذا الشاي أو المنقوع وتحليته حسب الرغبة. تناوله ساخنا بمعدل 3 إلى 4 فناجين في اليوم. خذ فصين من الثوم يوميا، فإن تناول فص من الثوم مخرط لعدة أجزاء بمعدل 2 مرات يوميا يفضل أن يكون ذلك مع وجبات الطعام. ولاحظ أن مضغ الثوم يؤدي إلى تولد مادة فعالة تسمى ألين، تعمل كمضاد حيوي واسع المجال، كما تعد مضادا للفيروسات كذلك. نشط جهازك المناعي، فأثناء نزلات البرد أو الأنفلونزا تناول نصف ملعقة صغيرة بمعدل 3 مرات من خلاصة عشب ألايكانيسيا ولمدة أسبوع. هذا العشب له تأثير فعال في تقوية الجهاز المناعي ومقاومة العدوى، لذلك فإنه يفيد بصفة خاصة ضعاف المناعة الذين يتعرضون لنزلات برد متكررة. يوجد هذا العشب في صورة مستحضرات طبية تؤخذ بالجرعة المقررة. عليك بالحساء الساخن والأشربة الدافئة، فأثناء معركتك مع الفيروسات المعادية المسببة للأنفلونزا ونزلات البرد زود جسمك بمشروبات الأعشاب الدافئة مثل النعناع والقرفة والزنجبيل والشاي، وكذلك بالأحصية الساخنة مثل شوربة الدجاج. إن هذه السوائل الساخنة تقلل من الاحتقان، وعندما تسخن الزور فإنها تبطئ من عملية تكاثر الفيروس ونشاطه. خفف آلامك بالزنجبيل، فإن الزنجبيل يلطف من احتقان الأنف ويلطف احتقان وألم الزور، كما يخفف الرعشة المصاحبة للسخونة. يمكنك تجهيز المنقوع على النحو التالي: 3 ملاعق صغيرة من جذر الزنجبيل المخرط أو المبشور، 2 كوب من الماء بمعدل 500 ملي، 2 ملعقة كبيرة من عصير الليمون، ملعقة كبيرة من عسل النحل. اطبخ الزنجبيل في الماء مع تغطية الإناء لمدة 10 دقائق، ثم ارفعه عن النار وقم بتصفيته ومزجه بعصير الليمون والعسل. استحلب الزنك. لاختصار فترة الإصابة بالبرد أو الإنفلونزا قم باستحلاب أقراص جلوكونات الزنك. إن فيروس البرد يتكاثر في الزور، وعندما يلامس الزنك يضعف نشاطه. استعمل قرصا للاستحلاب بجرعة 15 إلى 25 ملي جرام عدة مرات يوميا ولمدة أسبوع. خذ حمام ملح إنجليزي. إن الاسترخاء في حمام من الماء الدافئ مضاف إليه الملح الإنجليزي يساعد في تخفيف أوجاع العضلات، وهي التكسير المصاحب عادة لنزلات البرد أو الأنفلونزا. أضف إلى ماء الحمام حوالي 250 جراما من الملح،
كما يمكن إضافة منقوع الزنجبيل أو زيت الزنجبيل العطري إلى ماء الحمام لزيادة التأثير المخفف للآلام والمنشط للدورة الدموية.